السلام عليكم. اول حاجة غادي نحبلو المبردات، لان هنايا ما تنستو حتى شي حاجة. علاش؟ باش نقصو ديك الهضرة ديال الدروبه ما تنفعش. هنايا هنا ما كاين غير شرح ملح ما يخناش، ملي كاينش قضية. فلهذا ديك لعبه السكيري تيشرب الشراب، تيقصر في الكباريات، تيشرب البراك دم عباد الله، هادي كاع ما تاكل، فهمتي؟ لان حنا ما تنافقوش، حنا مسلمين غير منافقين. فهمتي كيفاش القضية؟ فانا خليني بعدا نبرد على راسي بعدا هو الاول، عاد نتكلم معاكم نتوما. لان البارح جاني واحد ransom، واحد، سمحوا لي غادي نخسر الهضرة، اللي مع شي دري صغير يجري عليه، واحد ولد القحبه، راك شفتوها البارح الدراري تيعملوا commentaire. واحد ولد القحبه قال لي اعطيني مليون مع 12 غير دقيقة. ايوا سيدي اتصلت مع اليد ايمن my right hand man، اتصلت معاه المرة قلت له شنو هو اللي قلت له عزمه، هو يقول لي فهمت اش قال لي؟ قال لي قول دير امي روحي قوان، قول لي يدك في زبي حاشاكم. هذا المرة قال لي قول ليه، وانا نقول ليه، وانا لا معنا كنت ملاهي بلوكيتو ودزت ال commentaire، حط لي 100 commentaire بحال حطهم ليا ولد القحبه ولد العاهره، وبغى يحرق لي القناة 3 مرات، 3 مرات. جاب الله عندي الدراري بعض المرات ما نشوفهاش الدراري لان الدراري عندهم ال access للقناة ديالي تيحبسوه بلا ما نحبسو انايا، فهمتي؟ ولكن ما عليناش. قال لي اعطيني مليون ولا نحرق لك الفيديوهات ديالك. واش ديال امك الفيديوهات ولا كارطون تحرقهم يا ولد القحبه يا ولد العاهره؟ شوف ديال امك دابا انا هنايا تشوف فيا وانا نتنسف فيك يا ولد الكلبة. وعرفتي من دخلت باش نقلب عليه لقيتو يلاه حل القناة 3 السوايع. ايوا هذا تيحلوا القناة ديال ديك المرة كانوا 6 دقائق، هاد المرة 3 سوايع. وهادو القحبه شوفوا راه معكم الله يديركم لا حكيتوني، راه عرفتي راه ال sécurité صحيحه عندي هنايا. ايوا فهمتي؟ دكتور من المخابرات، انا ما نخدمش الدريات باش يتكلموا، لا لا انا مخدم المروكي، والمروكي ما خايفش منه ولا ما خايفش عليه. علاش؟ لانني عطيته الحرية. انا قلت ليه تيبا هو تيبرقق وتيبرقق للمخابرات، so ما عنده ما يقول عليا، فهمتي؟ ما كنت ديما تشوف فيها. ها قلت ما لابس السروال، هي لابس هذا. قال لي ما لابس السروال، ما لابس السروال، قلت واحد ما يشوف فينا، ما عليناش. قال لي هذا انا ما نخافش، واخا نخرج نمشي فين ما مشيت، فين ما مشيت اي حفره نمشي لدين ما كاين والو، راه ما يصوروا مزيان يصوروني، ولا ديك ال paparazzi مزيان يصوروني. ها ديك كيفاش قضية. لهذا تنقول للناس اللي بغا يحرقوا القناة يدكم فاش، ها ما نقولها ولا ما نقولهاش، ما علينا، زبي اللغة العربية، يدكم في زبي، يلا صافي. شوف بعد ما تبقاوش تبسلوا، ما تبقاوش تبسلوا، راه عندنا التكنولوجيا، راه ديال امك خسرها كاع تيتش بحال عمرك ما كنتي، فهمتي كيفاش قضية؟ وبقى ديال امك تفرج فيا تقول لي هذا لا، ما عليناش. البارح ملي عملت داك الفيديو كانت بزاف النساء تيكتبوا تيقولوا على هذيك اسمها هذيك الدريه هذيك اش كاتب هنا. هذا بوراس بوراس قال لي thank you very much, you're welcome. ما عليناش، كتبوا لي، تيقولوا لي كل واحد اش تيقول، ولكن هذيك حريتهم، تيقولوا عليها هي ما تيقولوا عليا ولا انا. غير هما قال لي ما تدخلش راسك في ديك، ما دخلت راسي بوالو. انا تجيني التبرقيقه تنعاود نتكلم ونزيد بحالي، ما عنديش انا ما sans rancune. لا، I don't take a grudge, I don't take a grudge. انا والو، تنتكلم بحال هكا وزيد بحال، فهمتي؟ تقول لي بغيت تقول غدا نشوفك بحال عمري ما شفتك. ما علينا، فكرني المروكي قال لي ولد القحبه، فهمتي؟ عليك نديرها، اما انا والو. هبل تربح، هاد هبل تربح زوينه هادي. الله يلعن، خلينا بعدا نشرب البير، الله يرحمك. سمحوا لي، سمحوا لي. قال لي واحد شرب قدامنا بلاتي. الله، وهذا واحد السيد قال ما تسمعنيش اخويا، راني مشيت البوتيك ديال O2 باش نشري تليفون جديد، ساعه سادين. ودابا غنشوف نعيط لهم هما ونشري من عند O2 براسهم، لان سادين علينا، فهمتي؟ فلهذا هذا غادي من عندي على السيد زيان، زيان، زيان نيزيو. هانتوما شوفوها، هذا هو الحزب اللي خصنا نصوتوا عليه، لانهم ما عندوش شي اسرار، شنو عرفنا صافي، ما عنده ما يستر، ما عنده. هذا هو اللي غادي يحيد الفساد، في الفساد اللي قالت لنا ديك السيده المغرب كله فساد. ايوا المغرب راه كله فساد ناقص 7%. والناس كتبوا لي، قال لي بركه ما لبسهاش 7%، قالوا ديرهم 100%. قال لي واحد قال لي حيد لهم 6، فهمتي؟ الناس تيقولوا انا قال لك صيفط لي شي سيجار، نصيب لك سيجار، ولكن نصيب لك سيجار ممنوع، راه ممنوع تجوع عندي. دابا حنا غادي نبدا نديرو لكم شنو هذيك الاولى، شنو يقولوا test. دابا المروكي غادي يقولوا لي وقف هنايا، هنايا ولا لهيه، اللي بغى يجي عندي خصو يعمل test ولا يجيب لي ال test بين دوز، فهمتي؟ خصو يعمل deux tests، واحد الاول والثاني 24 ساعه ولا 48 ساعه، ويعمل الثاني وعاد يجي عندي، لاننا انا ما بغيتش ندايا. اهلا اخويا، لاباس؟ خدمتي اليوم ولا ما خدمتيش؟ اليوم الاثنين ما خدمتش، الغدا. قول لي نفيقك دابا، نفيق، بغيت تفيق، معليش، فهمتي؟ اش كنا نتكلموا؟ الله يمقد علاش نتكلموا على زيان. زيان هذا هو الانسان اللي غادي يحارب الفساد. والناس كتبوا لي، قال لي راسي ديال الفساد راه تقريبا لحقات 100%، ولا تخرج بحال هاد الدريه هادي تتكلم، هادي اسمها هادي، هادو الدولي، هاد الدولة هي الدولة قباحة. ديك المرة وحدة ضربت واحد القرعة، وهذه دابا خرجت نهاية، دارت صاحبها، دارت فيه، دارت فيه، دارت فيه، دارت فيه. ولكن أنا ما نلومهاش، لأن اللهم تا ذاك اسمه ذاك التحفة قالت، هو قالها، قالت من لأن داخلين عليها ومرأة وعندها بنت، ايوا خصها تخلص كراها وتخلص هذا وتخلص هذا وتخلص، والكباريت ما خدامينش، ما كاينش كابير فاش ترزق. ايوا داك TV، داك شوف TV، قال لي واحد يقول لهم شوف زبي. ايوا هو هي هذيك النهار تيشوفونا تما، دابا هي نقولوا نسمو شوف زبي، شوف زبي TV. هذوك ما عليناش، سمحوا لي خسرت معكم الهضره، فهمتي؟ فهمتي؟ هو سمحوا لي، ما ديروش من قل الصواب، فهمتي؟ انا استعذر، فهمتي؟ انا نستعذر ولا لا؟ شنو هو الشعر هذا؟ الشعر عندي هنا شعر خصني نقادو هذه، لا فهمتي؟ لا فهمتي كيفاش القضيه؟ ولا بديت نصوب القميجه هو الاول وداك الشيء، نقاد راسي، فهمتي؟ نقاد راسي بحال هكا، نقاد راسي، فهمتي؟ لا. واحد قال لي شكون هو هاد الماركه، اما ندير امك وليت سيمكا، يقول لي الماركه تقول، ما عليناش. هاد السيده ما نلوموهاش مسكينه، فهمتي؟ الحركه عيانه والمشكل تاعي وقيلا عندها الفيزا، ما عندهاش الفيزا، ما عرفت، هذيك السويسريه هي ما عرفتش السويسريه، ما عليناش. ايوا فهمتي؟ ايوا دابا ضغطوا عليها البوليس، ضغطوا عليها البوليس داكشي، مع شافوا هذاك اسمه تحفه دار فيهم، وعاد غادي يجبد لهم الاسرار من ديك Street فرانسيسكو، هذيك كاليفورنيا، كاليفورنيا wine، عندهم ديك ال wine زوين كاليفورنيا، عندهم واحد الشراب الله يعمرها بحال داكشي فرنسا، معليش. ودابا منين نشوف هذا، قال ناض هي مسكينه تما تحت الضغط، الضغط، ضاغطين عليها بحال اللي يقولبوها الدريه، يقولبوها طاب طاب، يقول الفرقة الوطنية تستدعيك، اجي عندنا، طاب طاب سينينا، يلاه هودي هودي العكاشه تنغوتو عليك. ايوا مسكينه ما تتكلم، وخليها. ودابا قال لك باعت الماتش، وهي ماشي باعت الماتش، هي باعت fucking الملعب كله. ما كاين يتباع، ما كاين لا كره لا والو، اش تبيع؟ ها باعت الشرف ديالها، الشرف ديالها اذا كان عندها شي شرف. ها الا كان عندها، حنا ماشي سوقنا، فهمتي؟ الله الله، انا في بلاصتها تن تاسف، فهمتي؟ ايوا فلهذا اذا كنتي غديري شي قصة tomorrow، غدا، ما كاينلاش. Don't bother, my darling, don't bother. We don't need bullshit, we have enough bullshit in YouTube, we don't need you، فهمتي؟ وتيقولوا هذاك تحفة تيترزق. ايوا واش بغيت ترزق؟ انت شحال اختي هاد الايامات هادي؟ شحال اختي؟ ها شحال هو ديك شوف تيفي باش عايشه؟ شوف تيفي كلها، لا شوف زبي، شوف تيفي باش عايشه كلها، باش عايشه؟ باليوتيوب، بال money تاع جوجل، فهمتي كيفاش قضيه؟ ما بقاش تحلو فاهم، لا تيترزقوا المرتزقه. اش من المرتزقة ديال امك؟ ما كاين لا مرتزقة لا والو. هذا الله سهل علينا، سهل علينا بهذا، سهل علينا بهذا باش نترزقوا، الناس اللي في المغرب يترزقوا. كون ما كانش هذا غادي تنوض لك ماشي السيبه، فوت السيبه الفوق. ديك الساعة عاد تشوفي دمشق كيفاش تولي، فهمتي كيفاش قضيه؟ مابقاش تفهموا علينا، مابقاش. We don't need you to fucking lecture us، فهمتي؟ ما نحتاجكمش باش تقريونا، فهمتي؟ راه حنا تنقراو غير من هادشي، ها من هادشي هذا تنقراو، تنشعلو، تنقولو شنو. قال لي واحد ما قلتيش بسم الله وما قلتيش امين. لا لا لا، هذيك كذبتي عليها. انا ديما تنقول بسم الله ونقول امين. مانياش، فهمتي كيفاش قضيه؟ انتم معكم اللي دابا انتم ما تخسروا حتى شي فرانك من جيبكم ولا تغوتوا. لا، هادو ديالكم انتم، هاد المحامين اللي تياكلوا في عباد الله وهاد الاطباء، وحشومه عليك تعرف تكلمي على الاطباء وتكلمي على المحاميين وتكلمي على الفساد ودايره في واحد صاحبك. قالت لي تنجيب لك الاحكام. ومنين تجيب اختي الاحكام؟ واش انت وليتي ولا ما عرفت كيف تجيب الاحكام؟ واش عندك شي واحد صاحبك في المحكمة لو تيدوز لك ملي تكونوا ناعسين، تيقول لك he whisper in your ear and tell you what's going on tomorrow، فهمتي؟ ايوا هي هذه، قلتي بانك انت عطيتيه الاحكام. ايوا وهذه براسها هي هذه براسها تتبين بان كاين الفساد في العدالة في وطننا الحبيب وفي ملكنا الشريف، وسي الحموشي تا هو نصره الله، والفرقة الوطنيه. سيري من دوك الفيلمات، سيري من الفيلمات، سيري من الفيلمات. راه قلنا لكم راه كل دابا تتلحسوا تتلحسوا، فهمتي؟ مازال ما عرفتوش ما معنى دور ديال السلطان. السلطان خصو يكون بعيد على ولاد القحاب، يكون بعيد، ما ندخلوش معاه. هذاك السلطان غير نهار تكون crisis، ازمه، غادي يوقع هذا تيتدخل. اما ذاك هاد الكلاب قالوا ترشحوا، وخليهم يديروا اللي بغاو، خليهم يفرسونا باسم العدالة النزيهه، باسم الحقوقيين اللي ما تيخلصوش la caisse sociale على السكرتير ديالهم. وانت يا اختي في اش من دولة تعيشي فيها؟ ها لا تقولي التحفة دخل المغرب وعيش. اش غيدخل المغرب؟ غتضمني ليه انت الفلوس؟ غتضمني ليه الدراسة لولادو؟ غتضمني ليه دوك الطوموبيلات ديال ال VIP؟ غتضمنيهم ليه انت في المغرب؟ ها غتضمني ليه يضرب البندير في les boîtes؟ غير شيفور ديال ال VIP وتيعمل يضرب البندير. سيري الله، سيري من ديك الهضره. انا تقلقت بهذا ومازال تنخمم، ما عرفتش كيفاش نجاوبك البارح واليوم تاني. هذا فهمتي؟ دابا انت جبتي عليك هذا، دابا الناس كلشي عرفتي. انا عمري ما دخلت ليا 10000 واحد، 12000 واحد، دخلت اليوم على قبلك. وغادي ندير ال AdSense، غادي ندير ال AdSense ونجيب الفلوس باش نشري بيره عاوتاني اخرى. فهمتي كيفاش القضيه؟ ونتمنى من الاخوان اليوتيوبرز ما يبقاوش يدوروا في بعضياتهم، فهمتي؟ لا لا، حنا خصنا نتحدوا نتحدوا نتحدوا، ما نتيقوش بهذوك اللي في المغرب، اللي كنت في المغرب ساكن ما في حالتهمش، تيضغطوا عليهم، تيخافوا من الحبس. شوف واش داروا مول الكاسكيطه، ضربوه ب4 سنين، ضربوه في عامين وزادوا ثاني 4 سنين، مازال غادي يزيدوه. الدميمي هذا، الدميمي والمديمي، ها هما ثاني جابوا ليه ثاني واحد شي 12 charge ثاني غيدوزو فيه المحاكمه. ها عطاوه ديك 22 شهر باش يشدوه، باش ما نقولوش راه مازال ما تحكم عليه. علاش في الحبس؟ قال لهم حكموا عليه بالخف. من الناس بدات تغوت ولا يخدموا بالليل باش عطاوه هذا. ودابا غادي ياخذوا وقتهم، كل مرة يجيبوه ويديه وهذا وهذا. نهار يكمل الحكم ديال ديك 18، هذوك اللي طالبين 90 مليون واللي طالبين 50 مليون واللي طالبين 100 مليون، نهار ما يفدوا معاهم، تيكون المديمي مسكين مات في الحبس. غادي يقتلوه، قتلوه. اللي كان تيشوف بان هو كان خدام معاهم في الاول، هو كان خدام معاهم. قالتها المراة اللي في المحكمه، قالت لي كان سمسار، ها كان سمسار. ايوا شي حاجة وقعت وعلى الاخر هو يبدل هذا وبدا عليهم اللي يفرش فيهم، لان هو كانت المراة قالتها لهذاك اسمه هذاك اللي في برلين، قالتها ليه في الفيديو. هاي قالتها ليه، قالت لي هذاك كان خدام في سمسار في المحكمه، على برا تيسمسار وتيعرف les juges، يدخل على هذا ويدخل على هذا. يوم مرة كيفاش تقول باش ويقلب حقوقي. ايوا هذه خصكم تقولوها. ودابا غادي ينتقموا منه، غادي ينتقموا منه، غادي ينتقموا منه باش ما وهذيك تقول لك عندنا العداله، دايرين الثقة في القضاة ديالنا، دايرين الثقة في الفرقة الوطنيه. ديال الفرقة الوطنيه، شنو الفرقة الوطنيه؟ ملي نلعبوا الكره الفرقة الوطنيه، خلينا من هذا. الله يطيرني. انتم تشوفوا فيا تنشرب البيره، واللي ما عجبوش الحال اشنا هو؟ ما تقولوش نقلقوا داك اسمو هذاك الجبلي. الجبلي فين؟ ما عرفين الجبلي فين كاين، وقيلا في كاليفورنيا ولا فين انت؟ والله ما عرفت، دابا نقلب عليك. الجبلي في امريكا، وامريكا كبيرة. فهمتي؟ الجبلي تا هو عرفتي اش قالت ليه؟ قال داك الدري الجبلي، عرفتي دوز لنا l'audio ديالها باك، عرفتي السبان. انا زعما كاين والله ما نقدرش نسب داك السبان، تتسب فيه شي سبان با كاينان مان. اي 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 فهمتي؟ هو دوز لنا، ها هي ها هو دخلوا عنده القناة الجبلي في امريكا، ما عرفت فين جا هو، وشوفوا السبان اللي كتسب فيه، لان هما كانوا اصدقاء. ها الاصدقاء كيفاش بعضياتهم، شتي داكشي تبغي المخابرات تيدخلوا بيناتكم يفرقوكم. داكشي علاش انا ما حتى واحد ما يدخل عندي هنايا، فهمتي؟ كاين عندي ها المخابرات، ها هو اللهم نقسم مع داكشي شوية المخابرات وشوية يبقى عندي هنايا، فهمتي؟ وما يخونيش، فهمتي؟ ايوا كاع النهار مقابل ديك الماكينة ما كاين والو. اللي بغى يبيع story يبيع، سير بيعو story، يقول انت تعرفو اش عارف دير امك، فين تعرفني؟ ما تعرفنيش، كون تعرفني كون راك سكيري بحالي. ها تعرفني قد تخرج معايا في البيران. ها ايوا ما بقاش نتنافقوا. ايوا انا نتكلم اليوم، انا ماشي سوقي بلاش نتكلموا على شي حاجة. قلت لكم على دوك الطباباليه، هذاك باري وايت، you're the first and you're the last. هذاك الكحل مسكين مات. هذا كان batteur مع ال groupe ديالو، ولا هو اللي تيغني، ولا تيغني. وفيل كولينز تا هو مع الجينيسيس، تا هو كان batteur، ولي دابا باقي batteur تيغني، تا هو تزق هو ال lead singer. نزيدك رينغو ستار البيتلز، ونزيدو لا تيضرب التربوكه ولا تيضرب، لا خلينا من الدعاية، هذيك الدعاية لا كان شيفور ولا كان راه هوشيمين وماو تسي تونغ. كانوا هذاك واحد كان خدام في السافوي بغى يعمل pâtissier وقال هوشيمين، والاخر ماو تسي تونغ كان خدام في الريتز. هادو رؤساء ديال اللي عطاو الامريكان دقه. في l'Indochine. ساعة منين مشاو المغاربة تما عطاهم دقة. المغاربة يعرفوا l'Indochine والو، تيعرفوا غير الاخر الحسن جابوا من واحد شي بلاد تما هو عيالاتهم. يقولوا الناس ال Chinois، راه ماشي Chinois، هما des Vietnamiens. هذوك المغاربة اللي سمحت فيهم فرنسا في الحرب، هربت وخلات المغاربة واحدين تما، ومساكن تزوجوا مع هذوك وبقاو تما. على الاخر الحسن الثاني مشى عتقهم، جابهم من المغرب وجاب عيالاتهم وجاب ولادهم. شتي الحسن الثاني اللي تفلاش. كون بقى حي كون دابا ما كاين لا صحراء لا والو، وتولي مجرد هذيك الصحراء. ولكن مسكين مات، ما عليناش، الله يرحمه، الله يرحمه، الله يرحمه. وانت تشوف هنا قال لي واحد: انت عياش. واش من عياش ولا قحبه؟ لا عياش من عياش. انا قلت لك انا مثلا احنا ما نقولوش عاش الملكه، ما تنقولوهاش، ما نقولوهاش. وعلاش نقول عياش؟ تنعيش معاك في المغرب باش نقول عياش؟ واش تقول لي عياش ولا قحبه؟ ما نقول لي عياش لا والو. قلنا لك الملك راه هو بلاصة تما، وما كاينش اللي غادي هذا واللي يقرب ليه. ندورو ديالهم حنايا من هنايا. راه المروكي عنده واحد الفردي مخبيه، ما نقولش لكم في مخبي باش ما تصيفطوش ليا المخابرات. هنا عنده فردي راه يهود المغرب. المروكي مستعد، ما غادي تسنى في l'autorisation ديال البار يعطيو الرخصة من عندك. اشنو داك التوفيق اللي خون فلوس الحج؟ فلوس الحج العام ضربوهم، ضربوهم وفرقوا مع الاحزاب. فلوس الحج، كاينه ميزانية تحت الدولة باش تعاون الفقراء يمشيو يحجوا في بيت الله. ناض التوفيق ضرب ليها الماس، ما كاين والو. هذا العام ما كاينش الحج، والعام الجاي تاني ما يكونش الحج تاني، غيضربوا الفلوس. ها هو القحاب، فلوس الحج عباد الله. ها هي دوك المسلمين، ها هي دوك المسلمين المنافقين. شوفوا هادو اللي هادي اللي تقول الدريه ما عندناش الفساد، ونوضي دبري لك على شي راجل، الله يرحم باك. شوفي فينا هما فلوس الحج، الفلوس ديال الحج ديال هذا العام وتاع العام الجاي. الحج ما كاينش، والحج ان شاء الله في المستقبل غاديو يحجوا بالتليفون virtually. غنديرو واحد ستيديو في الصحراء ديالنا، فيه في الصحراء، واللي بغى يجي يحج، واخا يكون من البوليساريو ولا يكون من الجزائر، مرحبا بهم. لان مع هادشي ديال الحج ما فيش، يولي يجيو يحجوا في المغرب. غنديروا لهم مكة وغنديروا لهم عرفات وغنديروا لهم المدينة وغنديروا لهم دوك تيبيعوا اللحم ديال الكلاب، ديال الحمير، هذوك تا هما نديرهم تما. وغادي ندير بحال مريح في السعوديه، غير تحت داك البحر l'Atlantique والحوت موجود. فهمتي كيفاش القضيه؟ غنديرو ستيديو بحال هكا، نديرو كعبه مورا ولي نحجو في نفس الوقت. هما تيطلعوا لهيه وحنا نطلعوا لهاد الجهه، بحال هكا. وكاين دوك ال big screen، هذوك داك التلفزيون الكبير، داك اللي كيديروا لنا بكري ملي كتجي السينما كوكاكولا ولا السينما ديال اليونسكو. تعقلوا على السينما ديال اليونسكو كوكاكولا؟ كانوا يجيبوا لنا المغرب، يجيبوا لنا في الدروبه. هذيك الساعة كانت الدنيا حازقه، ما كاين لا تلفزيون لا والو. ايوا مرة مرة تدوز ديك كتجي السينما اخرى ديال Nestlé Colère، تا هي تجي تا هي ديال كانوا يجيبونا السينما حتى للدرب. حنا المقاطعة داكشي غادي يولي يديرو ملي غادي يولي يحجو، غادي يحجو عندنا في المغرب. هاد الجهة كاين الحج، وهاد الجهة غنديرو ديزني، والجهة الاخرى غادي نديرو Sin City، الكازينو بحال لاس فيغاس. نجيبو مونا تما، نجيبو مونا l'imitation، نجيبوها من ديك الدولة هذيك لاس فيغاس ونجيبوها هنايا تخدم هنا في لاس هنايا، تخدم داكشي ديال الموتاون. ما كاين لا شيخات لا والو. لاس فيغاس غتكون لاس فيغاس. ونصيتو مع داك اسمو داك صاحبها، داك الجبلي تا هو نصيفطو، تا هو هز وتوحفه، تا هو نصيفطو لديزني، ديزني Maroc. لا لا، انا قلت لكم هذا هو البرنامج ديالي. انا البرنامج ديالي، حتى انا عنصري منفصل انفصالي، ما تنبغي حتى شي واحد غير الدار البيضاء. وقلنا لكم ان شاء الله راه باقي لنا شي ما شحال 5 سنين بما تكمل الاميرة قرايه تخرج وشي، ونجيبو نحطو اميره الدار البيضاء الكبرى، ونديرو ديال الحيط غنجيبو كيما قلت لكم البارح. والشهر الجاي غادي يبنيو العروبيه، العروبية بحالك. وشوف فيا ديال امك، ما عليك ما دير في الدار البيضاء، قود اما تبني الحيط ولا قود هذا، فهمتي؟ ونتكلم معاك بالادب، فهمتي؟ وملي تبني الحيط نعطيك اسمو، نصيفطك لدار اسمو ديك bureau عرب، bureau عرب ولا بيرو شلوح، مشي تما وتسجل. يعطوك البطاقه تسجل بانك راك وليتي بيطافي. على 5 سنين تولي بيضاوي. خلي خلي بعدا نشرب عاد. بغيت تشدو فيا، علاش شاد فيكم الليلة كلها؟ فيهم المسلمين، علاش ما يتكلموش على فلوس الحج؟ علاش ما يتكلموش عليها في المساجد، في الخطبه؟ غادي نتكلم مع داك اسمو الفقيه الساحي باش يكون الموضوع ديال الجمعة الجايه، يكون الموضوع ديالها هو فلوس الحج. نوضوا المسلمين، نوضوا نوضوا، ما تعولوش عليا نبقى نتكلم، دخلوني الحبس، ديروا لي مشاكل مع الفرقة الوطنيه. بعدو مني، الله يرحم باكم، بعدو مني. انا نجي هنا كما قالوا عبد نترزق. قال لك فلوس اليوتيوب، فلوس اليوتيوب، فلوس اليوتيوب غادي نطبوهم في كريسماس، نشرو بيهم ديك bébé، نشرو bébé ونشرو هذاك، نشرو الاخر، داك الفخذ ديال هذا هو هذاك green ham، ونديرو ونشرو المونادا والبشكيطو. البشكيطو هنريس، بقى هنريس شحال شدات، زين تشد شي واحد اخر. هادشي كاين اخوتي. بعدا نسلمو على المغاربة ديالنا، بعدا نسلمو عليهم، نسلمو على المغاربه. ديما خصنا نسلمو على المغاربه، لان هاد المغاربة بلا بكم نتوما ما نكونش انا. تا هادوك ولاد القحاب اللي تيبغي يعملوا لي 80 commentaire بحال تا هما مرحبا بهم، لان حمير تيعمل لي هذا، تعمل لي commentaire تسجل باش تعرفهم كامبو. قالك عطيني مليون، عطيني دين امك زبي حاجه. ولد القحبه، سير الله يعين دين باباك، الله يعين دين رباك يا ولد القحبه. كاميليا، تحياتي اختي كاميليا، تحياتي. براس عبد القادر هو قلت لك بالتحيه. قام مشهور دابا خدام. عبد الرحيم ما قلنا عليه، تكلمنا عليه. عمر رويال، ماشي عمر الشريف، عمر رويال. قال لك وزير الصحة يحتقر المغاربة وإدانة الحقوقي. ماذا غادي نتكلموا على أيمن وهيب، تحياتي لك. ومحمد رياض، محمد كازا سبور، تحية لك. وأمال ليتا، أمال ليتا، تحية لك. ودا واحد القناة ديال الكلاب، حاشاكم. وأحمد بن شكري، بن شرقي، تا تحية لك. والطارقة إمازيغن، أزول. ويوسو، يوسو سان جونز وود، سان جونز وود. انا كنت ساكن ميدافيل، كليفتون جاردن في هذاك اسمها واريك افنيو ستيشن، واريك افنيو ولا واريك، واقيلا واريك، لا ميدافيل، واريك افنيو ستيشن في كليفتون جاردن. كنت ساكن تما. وكنت نمشي نخدم في اللوردز كريكيت، عرفتي اللوردز، تما. وملي تكون غادي كاين واحد الكنيسة تما فين دفنا داك البارمان الاريشي اللي مشيت ليه العام اللي فات، حضرت ليه في الجنازة ديالو، الله يرحمه. نعرف سان جونز ولا اللي اليهود المرفحين، ما مانيناش. الجبلي، هو الجبلي، هو الجبلي اللي في الميريكان، في الميريكان، بقى في الميريكان. الجبلي الميريكان. هذا شنو هو هذا؟ الجبلي الميريكان. وهذا تايلو ريس، تايلو، شكون هو هذا؟ وسعيد، سعيد تحية. وصالح نجيم تا هو. وديفيد الكوهن، ما عليناش ديفيد. ورشيد الوادوني، تحية. وسامي إيماس له تحية. وإيسيس تيتوس، وحسن القندوسي، والسيدة إسلان أمينة، وفريك بوزمان، وحسناء الورهيني تحية. ونجيب الحافظ، ومريغ تيشوف ما عرفت هذا. ايوا صافي، هادشي يمكن. هذا رضوان خيرات، وصافي. وأنس صابر، وهشام كوكابة، ولولو، لولو تا هي تكلمات. لولو، لولو تا هما تيتكلموا، لكم حيد ديك 7%، يا نحيدو ماليناش. وهذا ألفا تي في تا خويا. وأشرف الزاوي محمد. ايوا هادشي كلشي نسلمو عليهم. ها وكاين شي وحدين دراري اخرين تما قالوا لي، نسيت على سميتهم، واحد يقول لي عمر، عمر، عمر شي حاجه. واش نعمر؟ معني ما نعمر، فهمتي؟ الناس قالوا لي صيب لنا شي قرعه. اخويا مرحبا بكم، اللي بغى يجي يشرب يجي، غير دابا كاين مع الكوفيد ما تقدروش تجيو، وخصكم نشدوكم البوليس، يقول لك اجي دير عند هاد السيد، ايوا ونزقوا فيها المخابرات، خصنا نعيطوا للبوليس، نعيطوا هذا باش هذا، ونزقوا نكذبوا باش نخرجوا، وانت جاي هاجم علينا بلا. فلهذا خليني الله يرحم بك نمشي قبل ما تقنيو ليا ديروا لي بحال هذيك اسمها هذيك الدريه، هذيك الدوري، الله يخليها سلعه. بحال كضرب واحد بالقرعه، الاخر كتشوه في التحفه. زيان needs you، Lord Kitchener. عقلوا على هذا السيد. نطلب الجالية ولا المغاربة اللي كاين في المغرب، هذا هو le futur ديال المغرب، هذا هو اللي خصو، لانه عنده تدريبه، خدم مع الحسن الثاني، فهمتي، ومحامي هذا ونقيب. هذا علاش هذا هو اللي خصنا نديروه رئيس الحكومه. هذا هو اللي خصنا نديروه. هذا زيان، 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 زيان needs you، زيان محتاج لكم. هذا هو اللي خصنا نصوتوا عليه. هذا الحزب، هذا الحزب ديال زيان خصنا نصوتوا عليه ان شاء الله، الا عطانا الحق باش نصوتوا حنا الناس الجالية اللي حنايا في ال deuxième division. هذا واحد ما ديالين. هذا زيان. وذاك العذراوي اللي بحث تنشوف فيه، ملي مشيت تنشوف مع داك السيد مرة مرة تقول لي والعدالة والتنميه. شتي، انا قلت لكم هو من العدالة والتنميه. هذاك العذراوي عنده واحد التمليون، كيف ولا بالعربيه، تنحني له والبحث بغى قال لي وهادو العدالة والتنميه. اش من العداله؟ مشي يقاودوا العدالة والتنميه. بركة من التقوليب. ها السي العذراوي، تكلمني على المواضيع اللي واقعين، تكلمني على الاستاذ زيان، تكلمني على اش وقع المدينه، تكلمني على البحث. بعدا جبتي لينا هذاك تكلمني على العقار ولا هذا، بعدا مزيان هذاك. ما تجيب لي الحقوقيات، دوك الباترونات يغمقوا علينا. ايه، وحنا يعودنا اش ما ندير امك من النظام، ما كان لا النظام لا والو. اللي خلينا من البساله، خلينا من البساله، تكلمنا على المواضيع. انا نقول ال youtubeurs اللي كاينين في العالم ولا في تيمار، هذوك كلهم تكلموا على هادشي اللي واقع، هادشي اللي واقع. عرفتي، الا ملي يصوروا هذا يصوروا لك نتايا ويصوروا هذا، ولا بعد ما يصوروا صورني، ما تصورني، ما عندك ما تصور. الا صورتيني ما عندك ما تصور من عندي، فهمتي؟ ما تصور. الا صورتيني ما عندك ما تصور من عندي، وغير تصور غير حبي، فهمتي؟ انت باقيين تخلعونا بك شوف تيفي. اش تقوي شوف تيفي؟ يعني دينا منكم ودينا دينا خلقه سير منكم تعيني القحاب. شوف تيفي، شوف تيفي. ها تصرتوا، تصرتوا او درتو في صحاب الكره، درتو في صحاب الممثلين، درتو في السياسيين، درتو في ال youtubeurs. واش باغي ديروا؟ ما فين دور باش واحد يدور فيكم؟ ها your last order at the bar please. يلا اشربوا قود، تصدعوا عليا كريه. قال لي واحد ما تسبش، ما نسبش انا، نضحك مع راسي، فهمتي؟ لان عييت ما نقول لك خدم ولا قود، فهمتي؟ انا قلت لك النهار الاول، انا عمري ما تنافقش. هذا تنستعمل الكلام ديال اللي تيقول السلطان. السلطان قال في الخطاب ديالو خدموا ولا قودوا لان المغرب عنده رجاله. زعما كيف بحالي انا، فهمتي كيفاش؟ ها هو قال لكم هذا صاحب جلاله، هذا صاحب جلاله في خطابه. هو كاين هو قال لك اللغة ديال العربيه، يعني صاحب جلاله ما بغيش يطيح ال niveau ديالو، واللي بحال حنا زندق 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 زندق. يعني كيفاش قضيه؟ لان صاحب جلاله يشم حزاقكم، شم حزاقكم، فهمتي؟ هذاك الشيء علاش مرة مرة تيجي للدار البيضاء، يبعد من ديك اسمك المدينة الرباط، تيجي للدار البيضاء. علاش؟ لان تعجبو، ترتاح فيها. حد الدار البيضاء واخا انت البيضاء يعمروا حزاق القحاب العدالة والتنميه. داك سجيد وداك ولد شبكوني. القحاب قال لي واحد ملي تجيب الاخبار، قلنا لكم البارح وقلنا لكم غدا، قلنا لكم غدا بان الجهة اللي يجيبون الاخبار هادو ذنوبهم، ذنوبي عليهم، هما تيجيبوا، انا ما تندير والو. هما تيقولوا لي وانا نقول لكم، وانتم تتسبوني وربي تيحيد عليا الذنوب، تنولي فهمتي، عندي اسمو عندي الحسنات، ماشي الحسنات هذيك، لا، الحسنات الاخرى. قال لي واحد انت منين انت؟ انا من ديال المغرب، من هاد الدولة هادي. شتيها هادي غتولي امارات بحال موناكو، فهمتي؟ جيت تسكن تما خصك تكون مليونير وما تكونش شفار، لان غنعمل عليك fucking check في ال sécurité، نقلبوا علينا ما كنتي شفار ما تدخلش، ناخذ فلوسك ونجريو عليك. هذه في الدار البيضاء ان شاء الله. غادي نلعبوا داك واد بوزكوره، غادي نحيوه، غادي نحفروا الارض ونرجعوا واد بوزكوره. غنديرو حتى حنا عندنا واد في الدار البيضاء، غنوسعوا ديال الماء ونجيبوا الماء من عند العروبيه، واللي ما عجبوش الحال يدو فاش. انا قلت لكم غادي يولي عندنا الماء. نبدا نغنيو عليه: ويا بوسكوره يا بوسكوره حلوه. نغنوا على الدربيه فيها، والناس يمشوا في دوك les frégates ويمشوا في دوك الكانو ويمشوا هذا ويلعبوا هذا في الدرب. واخا عندنا البحر غنديرو حتى الواد باش دوك صحاب سيدي مومن لو جات الشمس يولي يعوموا تما، البحر بعيد عليهم، يعوموا في الواد ولا داهم يوصلهم للبحر ونجمعوهم عاوتاني، فهمتي؟ وبقى تابعني تابعني، راه ماني ما ندير انا التقاعد. ودابا راه ولاد القحاب غدا يصوتوا باش يزيدوا لنا ولاد القحاب واحد الشهر. غنبقى ديمكم انا هنا مسجون وانا باك عليكم والو. انتم تكلموا، انا نتكلم، ما خسر والو. باك هنايا شي الناس اللي تعرفوا الادب. طلعت ناس تيق مع الصباح ودير هنا ودير هنا. مرة مرة تخدمني، تقول دير هادي دير هادي، اودي خليني نروح باك. اش ندير؟ واش انا 70 عام عمري باقي في من ندير؟ هادشي اللي كاين اخوتي. فينا اش ندير معاكم؟ كيما عندي ما ندير معاكم، فهمتي؟ ما تنساوش اخي المواطن، ورك وعاود كرك اولا، وما تنساش باش تشارك وت abonner و subscribe في هذه القناه، ومين تسالي partager، share، فرقوا بعضياتكم، واعمل like واعمل dislike واعمل ديك aime. ولا دارت لك الخوا جرب دير امك زهرك معايا باش تحرق لي القناه. الله يعلم دير امك هذا القحال. قلت لك انا والله العظيم باش السبان، ولكن واحد تيعرفوا بانهم ما يقدروش يحرقوا القناه. يا عباد الله، راه ال sécurité ديال اليوتيوب وال sécurité اللي عامله هنايا، وعندي ولادي حاضريني من هنا، ها ولدي هنايا، ها ولدي في هاد الدوله، وها ولدي في هاد الدوله، وعندهم l'accès. غير تيشوفوا هذيك تيحيدوك. والفيديوهات مسجلين في هذا ال compte وفي هذا ال compte. واخا دير ما تجي تشعل شعاله بوعاله، نقول قال لي نحرق الفيديو. سير ولد القحبه، سير حرق البراكه اللي ساكن فيها. الله يعين دين امك بسالة كده تسرع. ما تيجبدوني وما تيجبدوني، خليني نضرب ديال امو. خلي داكشي علاش باش ندير ال live، لان ال live درتي ال live غادي يسجلوا فيك وغادي يبدا يسبوك كيما سبوا هذاك اسمه الجبلي. يا شتي اغنية حاجاك. ما ندخل ال live ولا داد نبقى هنايا. اللي ما عجبوش الحال يدو في هذا. فهمتي؟ تيقول لي الناس ديال ال live، اش من ال live؟ واش ال live غالبني؟ واحد يقول لي دير انستغرام، ندير انستغرام كاع الناس يعرفوني، حتى الجيران يعرفوني. لا لا لا، انا لا هنايا معاكم في اليوتيوب، تنوعدكم كل مرة ندير لكم. يمكن غدا ناخذ راحه، حنا غدا le 1er décembre، يمكن ناخذ راحه ديال 3، حيت ما كاين ما يدار. ناخذ راحة غدا وقيلا، ناخذ راحة ولا ما عرفت. وانا ديما راحه، شنو ناخذ راحه؟ فلهذا راني ما نقدرش ندير لكم هذا ال live. ال live لان ال live غادي يوقع فيها السبان، وانا دمي سخون، غيسبني غنسبك ديك الساعة ونزقو كلشي مضارب، ويدخل الزق المروك داخل ولا خويا توفيق جيبين الزراوات وباغيين نضاربو، فهمتي؟ حنا هذه قاعدتهم في المغرب، تيتحاموا في دوك الدواور، تيتحاموا، ضربوا واحد يجيك الدرب كله. وقف قف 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 توقف توقف، نطلع من عندي شبان قف الشكام الاخر. الناس عرفتي اش يقولوا المغاربه؟ اش يقولوا عليك؟ قال لك انت راك كثر من ديك سميرة شي مرة تدور فيا، فهمتي؟ ها هما قالوا لي المغاربه، قالوا لي رد بالك من المروكي، قال لك المروكي جاسوس، ما هو اللي يخدم مع جيمس بوند. اخوان ما خصناش نلحقوا 40، نمشي بحالي. تصبحوا على خير وشكرا لكم على متابعتكم.